بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. الزغبي المفروشات متواجدين في ولاية سطيف في بوعروة. اطلعوا معنا خوتني، دخلت بضاعة دوك نبداو نوريو لكم. اطلعوا معنا و partage ال maximum، خاطر فاتهم كتلونا بال signal نجيب حتى تكوبا ال live. بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو، بيتو بارطاجيو اليوم كيما قالت لامي ما partage partage وربي يجيب. في الاخر ربي في الاخر ربي يجيب. المهم partage partage، قالت لي لامي ما خطره واسمو تبات تقول partage partage. dédicace للوالده، نتهلاو لنا في الوالدة، اللي عندها الوالدة تتهلا فيها، واللي عندها الوالدة متوفيه ربي يرحمها، même الوالد ثاني ربي يحفظوكم ان شاء الله. اطلعوا معنا، دخلت البضاعة، دخلت ال tapis، دخلت صات ال matelas في ال divan، كاين البضاعة. طلعوا معنا برك، دخلت matelas ثاني تسخف الله يبارك، ال prix ارض. طلعوا معنا، جمجموا لنا شوية، كومونتيو لنا شوية، dédicace لخاوتنا من كل مكان. نزيدو نصرحوكم بواحد العفسة اللي ماناش نديرو في ال live. نجيب دوك نقول لكم ليه ماناش نديرو في ال live. كاين بزاف سقسيونا على ال live، ما كومش ديروا ال live وما كومش فؤاد اليمين ريقلت هو. طلعوا معانا، دخلت couverture ثاني لوزي الله يبارك. استني اختي، المسلسل مازال مطول باذن الله، عمكم الزغبي لا يكل ولا يمل. انا ديكوراجينا شوية بصح دوك نقول لكم لا ديكوراجينا، هو سبب تافه بصح normal. l'essentiel راكم خاوتنا ما نعزو فيكم والو باذن الرحمن، و les prix ارض، وانا نبيعو ب prix مليح، عندنا des bons prix. يا اخي نجيب قبيل كنت مريح برا، واحدة قالت لها عنده des bons prix، انا ما كنتش نعرفها كي قالتها هي اللي بالفرنسي des bons prix، انا كنت نقول لهم prix imbattable. اطلعوا معنا، دخلت هذه ثاني البضاعة هذه لوزي، هذه واحد ال couverture صوف من تحت، couette style زوره، هذه ما تعرفها لا couette لا زوره. نجيبها حل لنا كرتون منه، راك تريقل ريقل لي. دخل بليها ثاني ودخلت ال tapis، ال tapis الفوق وراه هيثم، عيط هيثم يعرف ال tapis. اروى نبداو نجيبهم 300. نبداو باه، نبداو لكم خوتنا بال tapis ولا باه rideau cache-rideau، كاين. دخلنا ال drap هذا ثاني شباب، هذا quatre pièces، زوج دراوات وشني الاخر وزوج مخاط، deux draps وزوج مخاط. اروى هيثم نبداو من الفوق. اسامة خلصتها؟ اروى هيثم ايه. فؤاد الفيلا قد قلت لي نقلبوها؟ خلصتها؟ اروى هي. دوك نبداو لكم بال tapis. طابينا مديرينها في بوعروه، دوك انا متواجدين في المحل تاع بوعروه، انا مديرينها في ال premier étage. ها دايرين ال tapis، الخارجيات، الدراويات، l'essentiel. ها هو الحانوت الله يبارك مستف، العمال بارك الله فيهم راهم منظمين الحالة. دخل ثاني الصالون marocain منا، غدوه ان شاء الله نزيدو نديرو لهم live ولا غير غدوه هكذاك. دوكا هيثم كل يومين نديرو live ولا كيفاه؟ نديرو بريك. ها اي دخلت ال tapis تاع عمي البيضاء، سلعه لوزي، سلعه ما شاء الله، الدوت في ال noir، الحاشية anti-tache ما تحكمش الغبرة. وري لهم les couleurs والسومه نقصنا لكم 450. الحاضر يعلم الغايب 450 prix ارض prix لوزي. شوفوا les motifs تاع عمي البيلا. خفيفة ظريفة ما شاء الله في ال Versace. l'essentiel partage خاوتنا باه ما يسينياليوناش، خاطر فات انا كنت حاط باللي la connexion هما كانوا يسينياليو فينا، ربي يهديهم بصح normal. اي live ما كناش نديرو live والله غير واش راح نحكي لكم. ها دوك باش تكري حانوت كيما هكذا 60 مليون للشهر، اي مش normal، هي حاجة صعيبة. من بعد يجي واحد هذه مثلا منا ومنا دير 650، حنا نبيعوها لكم شحال هذه 450، 200 في différence. ومن بعد نتهاوشو معاه يقول لك كيفاه ما تساعدوش، يقول لك شني زعما pharmacie ولا شني تا حتى ما تساعدش. قولوا حنا نبيعو لكم ب prix مليح، يقول لك انا ما تدخليش في راسي لي تاع prix مليح ومنا، c'est pour ça. découragينا شويه. هذا واش كاين يا اخي هيثم، هذا واش كاين برك. بصح العودة normal، ال moral لو يفزد سمانه، ما يفزدش عام complet. سمانه maximum سمانه هيثم، ما يزيدش فوق سمانه. l'essentiel دوك نوليو ما نطولوش عليكم. كاين جديد جديدة وكاين البضاعة متوفره. même اللي ما صورناش كاين نصور. ارواحوا عمكم الزغبي ومنتهلي فيكم في الاسعار، في البضاعه، في كلش. رانا على قدم وساق، لا يكل ولا يمل. وفي فيما يخص الاسعار prix imbattable يا اخي هيثم، imbattable. كاين الكوات، كاين كل خير. ارواحوا مرحبا بكم. دوك نوريو لكم واش دخل هذه 2 jours لا 3 jours، ومن بعد ساهل كي نزيدو نجيبو سلعه نوريو لكم. هذه 450، متر و80 على متر 82، 450. كانت 700، 550، دوكا 450 تاع 100 بيلا. وكاين ذيك ال couleur الله يبارك. شفت راه هيثم، شوفوا هذيك ال couleur الله يبارك. شوف طرش هذيك ال couleur. خاطر عيط لي واحد قال لي واش راك طرق. بالجمعة ما نفتحوش، ورانا نحلو على 8 تاع الصباح في المحلات. في زوج 7 نسكروا، 7 ça y est c'est bon، 7 نخلصوا ما فيهاش. tellement العمال تهاوشنا، قال لك كيفاهم منا خلاص. دوكا décidينا درنا réunion، 7 نغلقوا ما فيهاش. 7 سمونا مسكرين، سامحونا الله غالب. 7 راح نقلبوها شغل المغرب، الظهر ولا الوحدة غير ربع، الوحدة غير ربع ما فيهاش. ça y est دوكا ça y est درنا وقت تفاهمنا فيه وكلش. نحلو على 8 حتى ل7 تاع العشوة. وقت 12 نخدمو normal، نتغداو بال tour منا من هيه. l'essentiel من 7، من 8 ل7 رانا خدامين. سمونا في المحل. هذه تاع ما هذه نفسها في الكيل، هذه تاع ستوري. les couvre-lits اختي صبريني دوكا ما نقدرش نوري لك، بصح la prochaine والله غنوري لاختي. دوكا نوريو السلعة اللي دخلت جديدة برك. دخلت هذه ستوري هاي ما عندهاش الحاشيه، كاين اللي عندها كاين اللي ما عندهاش، رقيقه شوية على البيلا. هذه تاع عمي tapis d'or دير 390، هذه وسمها ستوري، اشريها وطلقي ستوري. ستوري متر وثمانين، متر 82. هاي ستوري، هاي متر وثمانين على مترتين وسبعين. تاع عمي tapis d'or سلعته لوزي ومدير لكم prix spécial. عمي tapis d'or من محبين الشعب الجزائري ومن محبين الصناعة المحلية. عمي tapis d'or الله يبارك شركة عظمى في الجزائر، c'est pour ça وعنده prix مش normal. هذه غير هو اللي يحسبها 390 يا اخي، 390 وتاع الصالون. شوفوا هذه في ال noir شابه. cache rideau اللي الفيديو قبل هذا درنا les cache rideau وال rideau اللي جبناه كاع درناه. la livraison سامحونا وما كان لا تبعثونا على la livraison، راهي ما عندناش وبزاف راهم شغل يتعبوا رواحهم ومنا ويضيعوا الوقت يبعثوا لنا يقول لك عندك la livraison. la livraison كل فيديو نقول لكم ما عندناش، نهار نديروها نعلمكم، نديروها هي الاولى في ال page ونديروا لها ذاك ال épingle هذاك باه الناس الكل تشوفها. هذه 390 اكل تاع الصالون 390 وسمها ستوري تاع عمي tapis d'or، وتاع البيلا 450. ومرحبا بكم. نزيد نسقسيكم برك ويعجبكم ال prix. في وين؟ في بوعروه في البولفار، وين الجيزي الموبيليز انا ثم في البولفار الكبير هذاك، انا ثم تويل الباطيمات تاع حسنه. رانا متواجدين في ولاية سطيف، اللي ما يعرفش سطيف تدخل لسطيف، رانا في وسط la ville، مش قال في خارجين ولا تدخل لسطيف سقسي على بوعروه تويل الجيزي والله الموبيليز، انا غير ثم برك توصل تويل الجيزي يقول لهم زغبي تاع الجيزي بالذات يوريو لك زغبي، انا غير ثم برك. الحانوت الله يبارك منظم ما تيماجينيوش، حنا مركزين في الحانوت على الاسعار والمعاملة والتنظيم، لازم التنظيم. والله واش قال هيثم؟ لازم. وال prix ثاني حنا نبيعو ب prix مليح وننظمو، مش لا عندنا نبيعو ب prix مليح تلقاو الدنيا مدحصه، كي تجيو تلقاو كلش منظم، باه كي تجي عروس والله تشري حوايجها à l'aise. ال prix 390، اعيد واكرر، ال prix 390. اسعار imbattables عند عمكم الزغبي. ارواحوا، مرحبا بكم. زربيه تاع الصالو في ال 3D في الخفيفة 390. ما طيحي كتافك اختي ما والو، هاي تتغسل في الماشينه وكل شيء. فيما يخص الاسعار، ها 390 بال étiquetage تاعها بكلش. كاين اللي يجي يهز زربيه كيما هذه، نحينا étiquetage ويهبط la caisse. هاي بالميكرو نكتبو story، تطلع عندنا story، يسمى غما كلا تنحي لها étiquetage تاعها. يا اخي يا سما، كاينه واحد الاخت ربي يهديها، normalement ما نطيحوش ال niveau نهضروا عليها، une dame هي كبيره، والله غير ديت سرقت سجادة لمراه. سبحان الله، لقيتها، لقيت سجاده، شفناها في الكاميرا، جبدتها من ال sachet، قلبتها وكلش، ضربت دوره في الحانوت وخرجت وداتها. ربي يهديك برك، هذا واش نقول لك. سجادة تاع صلاة، كيف راح تصلي تقابلي ربي؟ كيف يا سجادة تاع صلاه؟ والله غير سبحان الله، يعني des fois العقل، des fois الواحد des fois عقله يحبس. دوك وحده كي من هذه ما نعرفش من دين راه يتبع. والله واش قال هيثم؟ والله غتحير، بالك ما يتبع في دين واحد اخر. اخي في الجزائر عندنا غير الاسلام، والله كش ما كاين هذيك مسيحية وهذوك وسموهم هذوك ها ماسونيه ودوك العفايس كاينين. jamais هضرنا على الحوايج هذو، انا نتصادفوا معاهم بزاف. بصح هذه شغل dépassات les limites، مش سجاده. دوك هذيك خطرات حكمنا تاع سجاده، والله غير c'est grave اختي. وزيد une dame، مش قال وحده صغيرة. والله اختي، دوك انا مثلا نقدر نهضر مع واحد، مع زوج، مع ربعه، بصح ما نقدرش نهضر مع كيما نقولوا مع 400 واحد، impossible يا اخي. les messages الله غالب، انا دوك ن concentrer مع السلعة باه نقول لكم واسمها ومنا نقرا les messages. اختي يا صبريني، دوك نقرا ال message. وانا درنا واحد الاخت هكذا باش ت répondi على les messages. غدوه ت répondi لك اختي بربي ان شاء الله. l'essentiel ما عليناش. دخلت هذه تاع العمي بيلا 3 pièces، انا نقصني لكم في السومه دوكا 350. tapis بتوعها هاي 350. راكم تلقاو ال prix قل ولا في الفيسبوك، اي تكون رقيقه. ها اللعبة يفرق في ال qualité، في هذه، في ال brillant، في الغسيل. كاين الدوت اللي هنا يجي شغل مشوك. l'essentiel حنا نلعبوكم على ال qualité، مش نجيبو سلعه رخيصة برك. كيما يقول لك عور ومد العور، انا احنا ثانيين نخيرو، مش هكذاك برك. ربي يهديها اختي، هذا واش يقول الواحد كسر لها رجليها، ربي يهديها وخلاص. انا jamais هدرت في ال sujet هذا، بصح كي وصلت سجادة تاع صلاة لي وشتها بعيني في الكاميرا، مش قالوا لي. والله هذه هي une dame هكذا civilisée، والله غير سبحان الله تبقى حيره. la livraison ما عندناش، نعاود نذكركم، la livraison ما عندناش. عندنا زوج محلات في ولاية سطيف فقط، واحد في لاندريولي وواحد في بوعروه، وعندنا في بلديه عين روه في الدخلة تاع عين روه. هذا واش عندنا محلات. les cache rideaux والريدوات وليو الفيديو القديم تشوفوهم. نعاود نذكركم بال tapis هذه بال descente de lit تاعها دير 350 تاع عمي بيلا هكذاك. هاي ثمن 3 pièces. مازالت سلعه لتحت، دوك نوريو لكم. واش تعسي اختي؟ ما عندك ما تعسي، الله غالب، الله غالب. هذه حنا مدخلينها في الحساب. خاطر فات اللي حكمنا هذيك بال sachet مديره sachet عمرت الريدوات هي وختها، ختها تعطيها بظهر، ولادهم معاهم صغار، وزعما شغل تهدر في التليفون. وال malheur وين كي حكمناها ولات تبكي ومنا. imaginez وشن هي في هذيك ال sachet مديره 3 sachets، سما غير تعمر sachet الاولى تزيد زوج sachets، تلقى الغفلة تزيد sachet deuxième troisième. بصح هذيك شكينا بها tellement باينة باللي qualifiée هذيك la mafia تاع الطليان هذيك. هادو 3 pièces فيهم متر وستين على مترتين وعشرة، مترتين وعشرة دير قلنا 350. دخلت هذه ها، هذا قماش، هذا اسمه كتان ويلزقوه. ومنا 3D. هذه قماش، هذه مش مطبوعه، هذه مش كيما نقولوا مش هذه قماش، سما يخيط. هذه دير 350، متر و60 على مترتين و30. وكاينه تاع الصالون تاعها 550. اي هذه في القماش هذه 350. ها ايه، وكاينه الكبيرة تاعها دير 550 في القماش. هذا القماش يلزقوه في ال dot وديروا له الحاشيه، وهذه هي. كاين اختي دوك ال live برك، يعاودي ال live تعرفي كاع واش كاين. هذيك ثاني تاع القطيفه ما دوك نصوروها، دخلت جديده، دخلت ثاني واحد ال tapis رخيصة تاع كل يوم هكذا تعاوديها تصلح كلش. هذيك même couleur تاعها حلوه. مشيت لنا هذيك هيثم نعيطوا عليها. هذه اكل 350، هذه في القماش. l'essentiel هاي هذه anti-tache antidérapant وفي القماش دير 350. وهذه فين جات طويلة هكذا والله من الكبيرة جات طويلة، كثر خير وزيد لنا نص متر. اللي دا هذه بصحته، هذه تكون واحد مترتين ونص على متر وستين. des fois يفضل لهم القماش يكملوه. ها زيد ورينا هاي الكبيرة، هذه الكبيرة تاعها ولا صغيرة؟ هذه صغيرة نفس les couleurs بصح نفسها ما عليناش. story هاي من هي تاع 390، اي كاينه متوفرة. دخلتنا هذه في القطيفه، ها قطيفة arrière. ها قد قلنا ال prix تاعها؟ هذه 185، حاجة خفيفة تاع كل يوم. 185 فيها deux couleurs، هذه بيج فيها blanc cassé، خفيفة تاع كل يوم. ها مع طابله صغيرة منا من هيه وانتي فاريتها اختي. 185 الف فقط. وكنا هبطوا لتحت كش ما جبنا les salons هذوك، خليهم غدوه ولا نزيدو نديرو live ان شاء الله. دخلنا couvre-lit ثاني شباب بزاف الله يبارك. ها couvre-lit تاع الريشة يدير 370. اروح نجيب افتح لهم حبه من هذا. ها فيه تاع القمره هذه وكاين تاع الريشة، هذا فيه المخاد وال jeté، وكاين في ال uni. سلعه اللوزي هذا واسمه ال plaid هذا ثاني. كاين اختي tapis couloir تاع 800، هاي ثما tapis couloir تاع 200، هذاك العرض الطول تاعو 280. كاينه هات حبه، هات ليش حبه برك. شباب هذا السلعة اللوزي الله يبارك. couvre-lit ومع المخاد وال jeté، مع ال jeté يا اخ. 370 370 سلعه ما شاء الله. قاطفه مولاه في غير زوج مخاد. ايه نحالو ال jeté، ياه كان 400 على جال ال jeté نقص له 370 couvre-lit وزوج مخاد. وهذا يجي واسمو ال matelas متر وثمانين على مترتين الكبيرة خلاص. اطرحوا مني والله لتحت والله. وري لهم واش فيه les couleurs نجيب. كاين ال bleu، ال bleu طريب طيش. كاين البوردو، السلعة ما شاء الله. هذه profitez منها خلاص، نزلنا جبنا لكم منها 370. كاين ال gris، عندنا ال marron، كاين ال marron، وكاين ال bleu هذه ال vert هذه، كاينه bleu vert هذيك. شابه هذه، شابه بزاف. normalement هذا واش فيه les couleurs. وكاين هذه ال blanc cassé très bien. كاين كيفو هو uni دير 320 320 royal. هذا شبيه هذا لوزي هذا نجيب. كاين شحال كبير كبيرة يجي لل matelas الكبيرة. هذا دي بال garantie هذا 8 على مترتين يجيها. هذا مترتين و40 على مترتين وعشرين الكيل تاعو يجي لل matelas كل هذا. زوج مخاط هذه normalement فيها jeté. هذا 300 320 320. افتح لهم حبه نجيب، افتح لهم حبه gris، يحبوا ال gris. اختي، هذيك الطفلة اللي تطلق السم دوك تولي تطلق العسل. صبري باك، دوك حنا واش رانا نديرو حنا؟ انا سما هكذا برك. اي حنا ماناش دوك تشوفي العقلية تولي كيما حنا في ال live. حنا اللي يخدموا معنا وكل كيما المعلق في الابتسامة والعقلية وكل يوليو هكذا. نمشيو بعقلية فريدة باذن الرحمن. اصبري عليها برك، ما تقلقيش. دوك ان شاء الله الخطرة الجاية كي تجي تلقاي عسل، الله غتلقاي عسل، تولي كيما خواتاتها ها. couvre-lit وزوج مخايد. couvre-lit زوج مخايد في ال uni، في ال simple، في الشباب، 320. 320. الله يبارك لوزيد، الله يبارك. les couleurs ثاني كاين كل الالوان، ها bordeaux، grenat، gris. زيد وشنو الاخر؟ rose، blanc cassé. وين إيه ال plaid؟ اروى نروح لل couloir. ال couloir هذا affaire، متر 280، هاو قدمناه يدير 200 الف فقط. وين هذي اختي؟ وين؟ في بوعروه ولا وين؟ نوري لهم les couleurs حيث لازم نديرو لكم live spécial على كاش نهار، نديرو live نجيب نهضروا فيه برك، نديسكيتيو برك، ما نهضروش على السلعه، ندرسوا الامور تاع واسمو، تاع البلاد، تاع دنيا، تاع المحل، مشاكل هذو تاع اللي ما يستقبلوكمش ورا ال problème، les problèmes الكل. بربي ان شاء الله ليكم تلقاهم في الحانوت، بربي ان شاء الله نحلوهم كاش نهار، نديرو live spécial على هذو الحوايج. l'essentiel هذا متر 82 غير ب 200 الف، prix ارض ارض، 200 mille. هار واحد لي منه، هار ال plaid نجيب وري لهم ال plaid تاع 360. دخلنا plaid لوزي متر 240 متر 260، الاول في التاريخ الكيل هذا، متر 240 متر 260 عند القور ومازال ما خدموش هذا نجيب. سلعه لوزيه. تاع la Chine هذا. غلطة الطفل الخطري فات حطته في فيسبوك وقلت لكم تاع الترك، هو تاع la Chine. لا ما نكذبوش. عمكم الزغبي الصدق والمصداقية. هذا ما يعرفوه، هذا اللي خينا فينا اللي كلها. فيما يخص الاسعار اعيد واكرر، الاسعار fixe لا يتغير. نتغيروا حنا، الاسعار ما تغيرش. تغير السلعه، نتغيروا حنا، يتغيروا الزبائن، غير الاسعار تبقى هي هي، ما نقدروش نقصوا، نخدموا غير بحاجة قليله. 360. شوفوا الالوان، الله يبارك. شحال ال prix؟ قال لك اللسان يعجز عن التعبير. شوف الله يبارك لك ودا، الله يبارك. جايين شغل هكذا assorti. هذا beige، ال gris، شغل clair شابين. ما كانش اللي ما تشوفوش ما تديش منه. هذا باهي، هذا باهي بزاف هذا. هذا ديو منه، بروفيتيو. زيد ها روح لي منه الزوره، هات كلها ابو سما. هات هنا خير، يحبوا لهنا الزبائن، يحبوا الزبائن كي تطرطق في السلعة. معليش وري لهم ال couettes هذيك. كاين اختي tapis couloir 5 6 7، كاين drap ال pique تاع 300 mille، او كاين ايرينا ها 810 زوج دراوات. هذا 800 ولا 810؟ 290، ونقص لكم عمكم اسامة 10,000. هاي 290 فيه الالوان. اي ديك ال couleur تاع المروك هذه وقيله يحبوا هذه la couleur. شوفوا هذه ثاني موجه. هذا زوج دراوات، ماهوش housse، ماهوش housse. هذا زوج دراوات plat وزوج مخايط و pique جاي شغل احرش، بصح باهي بزاف هذا، بارد. ارواحي اختي تجهزي، باينة باللي جيت ولا عمك الزغبي. ارواحي نتهلاو فيك باذن الرحمن. فيما يخص الاسعار راهم يجيونا الاسعار راهو fixe، اللي يدي حبه والله 100 حبه يا اخي نجيب. بالجملة بال conteneur. تشري كرتون 10 كراطين كيف كيف normal، conteneur كيف كيف ال prix. تشري لينا fourgon تاع سلعه هاربين كيف كيف. دوك نقول لكم ليه حنا مدايرين prix واحد برك. دوك مثلا زويلي يا اخي يدي drap 290 ويجي واحد موركينتي يدي 10 دراويات نحسبهم له 250. هاي ما كانش منها. حنا 290 تقاري تونا ب Range Rover ولا ب Hummer ولا Bearcat كيف كيف. حنا كيف كيف ال prix، كيف كيف مدايرين prix للناس الكل كيف كيف. دخلت ال couettes هذه. شوفوا الله يبارك، هذه couette لوزي تاع بكا خريف وكبيره dimension تاعها. هاي قصر الملكة لوزي، منا صوف ومنا عندها واحد la ouate حنينه. الله يبارك. هذه شيء. هذه couette زوره هذه. ها صدقت لنا، ومعاها المخاد تاعها. ها الله يبارك. هذه السلعة جابها عمكم غرسله. الله يبارك، اللي يحط عليها يدو تروح. ها اي grenat beige cappuccino، شوفوا ال gris حلو الله يبارك. 500 mille، 500 الف فقط. شوفوا ال noir، يحبوا العرايس ال noir. بكري كانوا ما يديو حتى حاجة noir. كانوا متشائمين من ال noir. ايه كانوا متشائمين، بصح ال noir ولا حطها ليكس، تحط chambre noire ومنا من هي ديكوريها. وشنو هي نجيب مزال دوكا؟ مازالت الزوره دوكا. اروحوا نوريوكم الزوره، ارواحوا. دخلتنا الزوره تاع 300. ها شوفوا الله يبارك، فاني مستفين لكم الحينوت. ها باه تجيو صباح تلقاو كلش منظم، كلش في بلاصتو. تلقاو هذيك اللي تطلق السم ولا تطلق العسل. عرفتي شنو اللي تطلق السم؟ jamais جيت قول نجيب. انا ما عندناش وحده تطلق السم. والله غير اختي بالك تطلق، بالك سامطه d'accord، بصح تطلق السم والله غير ما كاش. هذه لفعه هذه. بالك ما نعرف كيفاه. 280 سلعه لوزي. ها سلعه لوزي شنو 280 نجيب؟ زوره. اي 300. هاي تاع 300. اي 300 اكل هذه 300. قديمة بوي. اي هذيك الباله هذيك من تاع 300. اي 300 هذيك الباله 300، هذه اكل 300. ها 2.5 كيلو بالتقريب. ها 2.5 كيلو 300. نجيبو في ال mise à jour القديم برك، هذا مكان. هذه 300. 300 وكل 300. هذه 300 mille. الوان ما شاء الله، الوان كاين. هذه هي السلعة اللي عندنا. اصبر نقرا هذا ال commentaire برك. اميره فيكم غير الهضرة، كنت نجي لكم شي ونشتي نجي ملي نحيتو العجوز كبيرة قش كامل شراتو لكم لا جير 10,000 خاصتها. يا اختي كون زدتيها لا انت وخلاص. لا يعني حتى قلقتي روحك. والله غا كون زدتي لا انت، يعني شفيت عليك اختي ديما تكومونتي ليا. اختي هنا نخدمو بحاجة قليله يا خيا، même تشري علينا بزاف. احنا نروحوا نسلكوا ناس بدراهم كبار، 300 مليون 200 مليون يسلكوا علينا قد قد، اقسم بالله ما يقلبوا لنا دورو وما يغيبناش الحال. انت هذه حيراتك، كون زدتيها انت وخلاص. دوك اخي ما على باليش انا نقلبوا لها 10,000 تبقى في قلوبنا. اي معليش زيديها لا انت. l'essentiel خاوتنا سامحونا، كش واحد غلطنا معاه يسمح لنا، وحنا ماناش من هذوك متجبرين والله، حنا نقول لكم سامحونا من هي. واللي عنده problème ثاني مرحبا به، واللي غلطنا معاه ثاني يسمح لنا، ما فيها والو. بالك غلطنا مع هذه العجوز وانت حاضره، كون نصحتينا ثم sur place ولا كي تشهري بينا والله واش قال نجيب. اي والله الدورة تجيب لي تاع 10,000. اي والله l'essentiel خاوتنا سامحونا، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.